اوه كشانتا. السلام عليكم، معكم سعد محراشة. بغيت ندوي اليوم في واحد السوجي اللي هو مهم خصنا ندوي فيه، وبزاف ديال الناس كيدوي فيه، هما المدارس الخصوصيه ولا المدارس اون جينيرال، خصوصيه ولا عموميه عندنا في المغرب. اونتر بارونتيز بغيت غير نقول لكم ان غادي نولي نلوح دي فيديو سور يوتيوب اللي غادي ندوي فيهم شي مواضيع، مواضيع اجتماعيه اللي كتهمنا جميع خصنا ندوي فيها، وهي مواضيع حساسه ما كتعجبناش. بيان سور خصنا ندوي فيها، خصنا نناقشوها، خصنا هادوك الناس اللي ديما خصهم يبقاوش يوليو يخدموا مزيان ويقدوها. فهمنا؟ كول. بون، غادي نبداو المدارس. المدرسة العمومية أحسن بلاصة كيمشي لها التلميذ، كيفيق الصباح، كيفطر، كيمشي كيجري، ما كيبقاش يتعطل وفرحان وموتيفي و ترو اكسيتي باش يمشي لهاديك البلاصة ويقرا وكلشي. نو، اونفان مدرسة عمومية ولا خصوصية، زيرو، زيرو، زيرو بجوجكم. مدرسة عمومية هي اللي غندوي عليها، هي الأولى. مدرسة عمومية غادي نبداو بشي حوايج، غادي نمشيو، فهمتيني؟ انت بنادم غادي دخل مدرسة عمومية، أول حاجة كتشوفها باب ديال القصدير، السمية بالصباغة، الديكور داكشي مصدي، ما كتقولش هادي مدرسة، هادي جات مع حبي، جات مع سبيطار، جات مع مقاطعة، جات مع براكة، جات مع أي حاجة إلا مدرسة. التلميذ ملي كيشوف داك المنظر، ما كتجيش هذيك جون، ما كيجيش اش غنقول لك، آه، ديك اللعيبه، ديك لاش اللي اش غنقول لها، موتيفاسيون باش يقرا، ما كتجيش هذيك. نتوما عارفين شنو باغي يعني. بنادم صافي كتدخل تمايا حارس عام. حارس ها وديش من حارس عام، خلاها الله. اي واحد كيجي كيحطو حارس عام، اساس الاساس ثانيه. كتدخل ما كايناش لا سيكوريتي، اللي بغى يدخل مع لا دروغ يدخل، اللي بغى يدخل مع سلاح ابيض يدخل، ما مسوقينش يعني. تبوق، تدخل القسم بوق بيس. شكون مسوق يعني كتدخل ويدا اللوف بخير يعني، ما مسوقينش. صافي كتدخل ليكول، اول حاجه عاوتاني كتشوفها الاستراحه. الاستراحه هي كبيره، كلشي فهمتيني، ما كتلقاه من الزفت ولا من الحجر. ما كاين لا زعما لا غازو لا والو، لا دي طابل، لا بنادم فين يتدرك على الشمس، دي طواليت حالتهم. ما نعاودش لك، ما هذاك الشيء كتدخل هذاك الشيء كيزغرت كتشمو. فوالا كدور كتقلب فين بنادم كيلعب سبور. اوكي فوالا، كيبان لي واحد التيران ديال الحمريره، هو واحد التيران ديال الباسكيت فيه بانو مهرس. وكيبان ليا بلاتي فين هو الفيستير، فين غيبدل بنادم. اوكي، خصنا نجيو مبدلين من الدار لابسين شورت، ولكن اجي بعدا ما عندناش الحق ندخلو القسم بشورت نو. ايوا كي غندير. enfin بون، كاينين شي حوايج اللي فهمتيني اللي ما ستوبيد، ما عرفتش بنادم كيفاش ما كيشوفهمش. التلميذ دابا بحال دابا خصنا يكون طبيب عندنا في ليكول، حنا بعد ما تلقى كرياج، والكرياج خارج منه السلوكه، خلينا من المسامر اللي في الطوابل اللي جاي جالس يطلع مع شي حاجه. بنادم كيكون متكي على هذاك الشيء كتجرح فين غيمشي يعني. بومادا صفرا داوي، بومادا دارك راسك، بومادا صفرا. نتسناو حنا بنادم تيكون مريض ويمشي حتى للدار، ولا شي يكون عندنا طبيب تما دغيا يعطيه دواء عادي ويمشي يرجع للقسم ديالو وعادي. وإلا كانت شي حاجة خطيرة يمشي للسبيطار، تهرس يمشي للسبيطار، ماشي يتهرس ويعيطو لابيلونس، والابيلونس تهلا تعطل وحالتنا حالة ومعنا وفيها. وعلاش هادشي كامل حيت هداك خونا اللي هداك الوزير، سي الوزير اللي اللي كيعاون الطلاب وكيعاون هداك الشيء كامل. الله يعمر ليه الدار، شي واحد السيد ما نقولش لك زعما كيعرف كيخدم عليها مزيان. بون، غير باش نقول لكم، هذاك السيد غير زعما جونغ
ما عرفتش هذيك علاش كنقول لك زعما زعما. بون نرجعو للموضوع. علاش ما يمشيش زعما غير يكتب ميساج ولا شي حاجه وقف، انا هذاك الميساج ديالو انا خصو يتضارب علينا، فاهم كيف؟ ما غاديش ندوي في المواضيع الاخرين حيت خصني ندوي عليهم في فيديو اخرى. بون هادشي كامل دابا كاين في مدارس عموميه، اما الحوايج اللي كاينين في مدارس عموميه وخصوصيه اللي خصنا ندويو عليها، بحال دابا كاين شي الاساتذه نورمالمون ماشي كلهم خايبين، ولكن كاينين شي وحدين خايبين، ولكن ماشي غير خايبين ولكن خايبين. شي واحد كيدخل مغوب الصباح باغي يضرب شي واحد، واحد اللي كيغوت على والو، واحد ما كيجيش، واحد ما مسوقش، واحد كيكتب وما مسوقش، واحد اللي كيتبسل على ماشي كيتبسل، نقولوا لي بيدوفيل ولا مكبوت ولا شي حاجه، ولا كيدخل كيعجبو الدريات. كاين بزاف ديال الاساتذه اللي دايرين بحال هكا. بون كيف ما ان الاستاذ غادي ندوي شي حوايج الاستاذ اللي ما عندوش الحق يديرهم. اولا الاستاذ ما عندوش الحق يغوت على التلميذ ولا يسبو بشي كلمه اللي كطيح منه وكتقيس الكرامه ديالو. وكيف ما ان التلميذ ما خصوش يعاير الاستاذ بشي كلمه ولا يهز عليه يدو ولا ما يحترموش. كيف ما ان الاستاذ عنده الحق يكتب رابور على التلميذ، حتى التلميذ عنده الحق يكتب رابور على الاستاذ، ويصيفطو للمدير ولا يصيفطو ولا ما عرفت الاكاديمي ولا اي حاجه ما سوقناش. المهم هذاك الاستاذ خصو يتحاسب على الغلط ديالو كيف ما التلميذ خصو يتحاسب على الغلط ديالو. وكيف ما ان اي استاذ كيجي كيخدموه كيلوحوه تما، كتلقى استاذ دابا بحال الاستاذ كيقري فرونسي كيعرفش يدوي مزيان، ولا شي استاذ شارف مزيان هارف لا مونطاليتي والو كلوز ماين زيرو، دخلونا كيقري. باغ كونطخ كاين واحد لو جون زعما عندهم نفس المستوى ديال لا كونيسونس، ولكن غير الاخر خدم معاه فهمتيني، معرفة اخونا صاحبي هذاك كيشرب معاه قهوه مره كيضربو طاسه في المدينه فهمتيني معاشرين، والاخر مسكين درويش وشوماج ما بغاوش يخدموه، كيمشي كيخدم كيدير السوايد تلامد غير بوغ لاجون بوش ديالو فهمتيني، ولا يعاود الحياه شي شويه. ان الاخر كتلقى انه كتلقى عنده واحد لا موتيفاسيون، عنده واحد الطريقه جديده، واحد الطريقه جديده باش كيوصل الميساج ديالو للتلاميذ. ولكن حنا هذاك الشيء كامل اونفان داك ما كنشجعوش بنادم باش يقري ولادنا، وما كتشجعوش ولادنا ولا حنايا باش نقراو، ما كتشجعوناش. بحال واحد النهار كنت في ليكول اونفان الدخله ديال ليكول صافي كيدوز المدير ديك العباره، راه جا زارتكم بالبركه. كيدخل بون سالي بونجور تو الموند، نتمنى ان كل واحد فرحان اليوم دوزتو صيف مزيان. غير بغيت نقول لكم عافاكم لا موتيفاسيون خصكم تجيو بها من الدار، ما غاديش نجيو هنا نعطيكم لا موتيفاسيون، اللي مركاش غيخرج غنضربوه نعطيوه طوفيطه بلا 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 بلا. بون ايكوت اسمعني السي المدير، اونفا لا موتيفاسيون حنا كنجيو باش نقلبوا عليها، ما كنجيبوهاش معنا في الدار، ما كتشراش ساشيه بحال الشامبوان ولا ماكينه ديال الجيلات ديال حسانه. بانو كنجيو هنا نتوما خصكم تعطيونا لا موتيفاسيون، تعطونا لا موتيفاسيون بالطريقه ديالكم. كما خصنا نقراو ماشي ضروري خصنا نقراو ليستوار ولا ليستوار جيوغرافيك، ليستوار ولا جيوغرافي ولا فيلوزوفي ولا ليكونومي ولا الماط ولا الفيزيك ولا اي حاجه اخرى. خص يكون شي حوايج بحال كتكون واحد الكلاس يكون فيها ان كوتش، اونفا لو كوتش كله هو خص يكون بلاتي نفكر اونفا ماشي الاساس ماشي لا فورم دو ميناج بلاتي شكون خص يكون الحارس العام. الحارس العام هو اللي خصو يكون ان كوش، خصو تكون عنده واحد بروغراماسيون ديال لا بيلين اونفان بزاف ديال الناس كيعرفوا دابا بروغراماسيون انجليزيك نيرفوس كيخليك انك باش تدوي مع بنادم وهداك الشيء. المهم يمشي يدير واحد لا بروغراماسيون تعلم، ولا جيبوا شي واحد باقي جون ولا شي حاجه انه ماشي الدور. شنو هو الدور ديال الحارس العام اللي كنعرفو؟ قيد الغياب، يعطيك ورقه الدخول بيان سور، تعطيه سيرتيفيكا الا من نكتي، يجي يوبخك مزيان الا درتي شي حاجه ما كيدويش معاك يوبخك. الا بغيتي شي نقيطه الا بغيتي تدور معاه وصافي. هذا هو الحارس العام. الحارس زوين زوين. الحارس العام اونفان شنو هو الدور ديالو خارج عن القسم؟ اش خاصو يدير اونفان التلميذ اللي كيدير شي حاجه غيجلسوا معاه غيدوي معاه. كاينين شي حارس، كاينين شي وحدين اللي هما بحال هكا سيريوزمون كيدويو مع التلاميذ بحال هكا
كيفهمهم بيان سور. الا ما فهمش غتغوت عليه، ولكن ماشي ضروري يغوت عليه، راه ماشي صاحبك، راه تلميذ. خصك واحد الوقت تعرف امتى تغوت عليه، وامتى غدوي معاه بشويه، وامتى غتعطيه شي حاجه، وامتى غتشجعو. سعد دار شي حاجه مزيانه القسم، فهمتيني، سمعتي الهضره دايره، تيقني غتعيط عليه، غتقول لي سعد سمعت واحد الهضره زوينه بغيت انا غير نقولها لك، برافو عليك بزاف، راك درتي ودرتي، وراه الاستاذ كيشكر لك، الاستاذ فلان فلاني وفلان، حتى ما تسميش كاع الاستاذ، راه كيشكروك بزاف، عافاك. بقى غادي بحال في الطريق، راه الطريق اللي شاد راه مزيانه، وان شاء الله غيكون الخير الا بقيتي غادي بحال هكا. التلميذ غيتموتيفا، شي راه هي لا موتيفاسيون اللي كاينه في ليكول ما كايناش في الدار. في الدار غير شنو كنعرف، انا ما كنتسخرش. كاين الدريه مسكينه غسل الماعن جفاف قادي الدار، الدري تسخر جيب خرج للزنقه، هادي لا موتيفاسيون اللي كاينه. كيجي الدري ما نكذبش عليك، انا ما كنحملش ليكول، ما كنحملهاش. علاش غنمشي تما؟ علاش غنمشي تما؟ بطبيعه الحال ما كاين والو، ما كاين اش غتعلمونا؟ كتعلمونا والو، غير كنمشي كنتعصب ولكن بون، عاودي خليها الله وصافي. ايه مشاكل. بون هادشي اللي كاين دابايا. عارف راسي ما دويتش على بزاف ديال الحوايج، هادي غير واحد النقاط اللي ما كنحملهاش في لي زيكول ولا في التدريس ولا في كلشي. بون شاركت معكم. اونفا عجباتكم لا فيديو؟ ما عجباتكمش لي كومونتير اي حاجه. اونفا هادي اول فيديو درتها في يوتيوب، نتمنى انها تكون عجباتكم. ما عجباتكم سي با غاف، ديروا لي لايك وبارطاجيو باش انا تعطوني لا موتيفاسيون وتعطوني التشجيع باش ندير واحد دي فيديو جداد. بون آه، المهم عجباتكم شي حاجه، عجباتكم شاركوني في لي كومونتير، ما عجباتكمش نضادر طربوش، بغيت ندير شي تصويره مورايا لصقه ولا نبدل بلاصه، المهم عطوني دي كونساي، عطوني اي حاجه، شاركوني الاراء ديالكم، عافاكم راه كتهمني بزاف. وغادي نجاوبكم عليها بيان سور. ما غنجاوبكمش نو سي غنجاوبكم كل يعني، برومي برومي برومي. بون با فوالا، نتمنى ان الفيديو تكون زوينه مزيانه. ودابا كنقول لكم باي. كنصور في التليفون، ما عنديش كاميرا مازال، ما وصلتش هذاك المستوى. باي. واتفا.